زوينات ديالي، السلام عليكم. كي راكم؟ كي داز نهاركم؟ اولا نقول لكم كي دازت العطلة ديالكم، لان العطلة كانت هي السبب ديالي ديال الغبرة ديالي. غبرت عليكم غبرة طويله، عارفه، ولكن كنحاول ما امكن ارجع، من حيت الا زدت غبرت صافي ما عمري ما نعاود عاوتاني نرجع. alors شوفوا غير تشجيعاتكم واللايكات ديالكم باش انني نبقى شاده فيكم وشادين فيا. alors شوفوا، بالنسبة لهاد la vidéo حاولت ما امكن هكا لحظات من حياتنا في هاد السيمانة تقريبا ديال العطلة كاملة او 10 ايام ديال العطلة مع غالي وغسان. ما كدوش عندي العطلة سهله، ما نكذبش عليكم، نتوما عارفين التوميين، عارفين المعاناه، عارفين surtout في الدار والخدمه، كلشي كلشي. وكاين بزاف الحويجات اللي غبروني، من بعد غادي نبارطاجي معكم كل حاجة على حده. هنا اول حاجة بعدا في العطلة كنت النهار اللي كنكون ما فيا ما ندير الغدا كنبقى نطلب في رضوان: عافاك تشهي تاكوس ديالك، عافاك تشهي البانيني ديالك. وهذه من ضمن النصائح اللي كنصحكم شحال هذه، وهي ما فيها باس طلبي راجلك يعاونك، ما فيها باس اختي. هذيك كلمة عافاك دير ليا، عافاك توحش ماكلاتك، عافاك عافاك، تخليه ينوض يدير داكشي بكل حب. هنا كما كتشوفوا تاكوس ديال رضوان، هذه الطريقة ديالو، ماكلته صراحة بنينه، عنده مع الطياب، كيعجبو يطيب، كيعجبو يدير هكا شهيوات خفاف. الطريقة ديالو كيدير les sauces هما الاولين، عندك ديك الدجاج عسلو هو بالبصيله، كيديرو بحال معسل شي شويه، كيدير الفريت، كيدير الفرماج ورقه، كيدير الكيتشوب وال fromage râpé، وكيجمعهم وكيديرهم في البانيني. donc هانتوما معايا في هاد la vidéo حتى الاخر ان شاء الله. زوينة ديالي، كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال تاكوس ديال زماني. يا ربي يحفظوا لينا ويحفظ لكم كاع زماناتكم ورجالاتكم وكل عزيز وغالي على قلوبكم. الناس ديال انستغرام ديما فاش كنبارطاجي معكم رضوان كيطيب كتقولي سكينة راه راجلي الا دخل الكوزينة كيرونها، كنقول مناقص. شوفوا حتى انا راجلي كان كيرون، ولكن كنت باقا نقر نقر نقر، لا هادي لا، لا هادي هكا، لا هادي هكا. ديما نرجع نقول لك ان الراجل بحال الدري الصغير، سير معاه غير بالهداوه وبالعقل، هادي لا هادي ديرها، هادي ماشي هكا، حتى كيولفوا حتى هما يبقاو يشقاو وما يرونوش. المهم غير سيروا بالخاطر وعافاك عافاك عافاك وحبيبي حبيبي، وهكا الامور كتكون مزيانه. والله يحفظكم ويحفظنا جميعا. زوينة ديالي، السلام عليكم، كي راكم؟ كي دايز نهاركم؟ انا ça va الحمد لله. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا كانوا عندي الضياف، واليوم ان شاء الله عندي الضياف. ان شاء الله جاي عندي صاحبتي زينب، تحية لها من هنايا، جاي عندي من سلا هي ووليداتها. ونتمنى ان شاء الله في هذا la vidéo نشارك معكم غير الاجواء هكا خفا زربا، ولو ما تنشاركش صراحة ملي تكونوا عندي الناس ما كيبقاش عندي الوقت للتصوير، يعني كنحاول نشارك داكشي خفا زربان. كما قلت لكم ملي تكونوا عندي الناس كنحشم بعدا نصور قدام الناس، ولو صحاباتي ولو عائلتي كنحشم، راه كنحشم انا في التصوير بزاف. donc عليا كنصور لكم دوك اللقطات يكونوا خارجين ماشي مع حدايا الضياف، mais فاش يكونوا الضياف كنسرق وصافي. المهم هانتوما معايا في هاد la vidéo، كاع عيطوا لي نهبط، هانتوما معايا في هاد la vidéo حتى الاخر ان شاء الله. غسان. غسان، مالو غسان؟ دوزنا المأساة. ماشي مأساة اختي، الحمد لله. دوزنا. صافي نطلبوا الله السلامة. دوزنا. مالكم؟ ياك اختي. انا غادي ندوز. فرنسي تحية. تاني فرونسي، ولكن هادو راه انتر ديال les enfants. الزوينة ديالي، كما كتشوفوا سمعتوا شوية من الكواليس، لان زنوبه صاحبتي عندها بنوته صغيرة وعندها وليد قد وليداتي، تبارك الله شحال لعبوا ودردكوا وجراو وفرحوا، وكانت اجواء زوينة، دوزنا عشية زوينة. وهنا كما كتشوفوا ال goûter ديالنا داكشي اللي قسم الله حطيته، لان زينب حلفات عليا والله يا سكينة وتكلفي على راسك، والله يا سكينة انا ما بغيتش نحس براسي برانيه. وهذا هو النعم الناس اللي كنتلاقاو في حياتنا، وهو انه كتكوني كما انت معاه ما كيبغيكش اصلا تضربي حتى تمار على ودو ولا تكلفي شي حاجة على ودو. الحمد لله، الله يحفظهم لينا كاع اللي عنده ناس زوينين في حياته، الله يحفظهم ليكم. هنا كما كتشوفوا زنوبه صاحبتي راها اصلا هي كدير les buffets ديال اي حاجة، الختاين، العراضات، السبايع، 7 شهور، les anniversaires، اي événement عندك بغيتي بوفي زوين، هنا كانت جابت لي هاد les chocolats لانها تبارك الله كتبيعهم وكديرهم حتى في les buffets ديالهم. الانستغرام ديالها هي Cérémonie by زينب. شوفوا هادشي ما عنده حتى شي علاقة لا باشهار لا بحتى شي حاجه، هذه صديقتي وانا كن partager ها كحب من عندي باش الناس يعرفوها. هي كاينه في سلا، ك déplacer المدن كاملين فين ما كنتي. ال page ديالها عندها les modèles كيحمقوا، كدير داكشي. شوفوا هي تبارك الله فاسيه، نتوما عارفين الناس ديال فاس، تواول اختي التواول والسماق على حقه وطريقه. حتى les prix عندها زوينين. donc اي وحده بغات بوفي زوين ولا بغات شي وحده توقف لها على les buffets، ها هو هنايا نخليه لكم. يا اختي على الزين ويا اختي على التبوغيز، دابا كتسناني نلعب معاها. ما يلا دخلت للدار كما كتشوفوا كانت خصني شي سخره، مشيت تقديتها من مرجان، تيد وداكشي، ال fromage، دانونات وداكشي. نهار اللي كنكون عيانه البنات، بنات قنيطره، واحد ال partage ترحموا لي الوالدين عليه الا جربتوه. بنات قنيطره، الناس اللي مازال ما ذاقوش البرجر ديال براذرز، ذوقيها اختي وردي عليا الخبار. عرفتوا انا راه اليوم النهار اللي تنكون عيانه مسخسخه مدقدقه، شكون بحالي كنتشهى ناكل شي حاجة بنينه وما كنبغيش نطيب. نهار اللي كنكون عيانه اختي راه ما كنحملش ندخل الكوزينة وكنبغي ناكل شي حاجة بنينه، اما في الزنقة اما ن commander ها. alors عليكم براذرز، براذرز راه عندهم page انستغرام، ديما كن partager هنا مع البنات ديالي ديال الانستغرام، راه كلهم تبارك الله command اوه وجربوه. عرفتوا les burgers كيحمق عندهم داكشي، les burgers بنان. عندكم هادوك les croquettes cheddar، عندكم les steaks fromage، عندكم chicken fromage، كلشي عندهم بنين. donc انا غادي نحل ون partager معكم la commande ديالي باش هكا نشارك معكم حتى شنو كن commander يو حنا. soit كتمشي عندهم، هما راه كاينين غير في la ville، centre-ville، في داك الزنقة ديال l'ANAPEC. soit كت commander كيجيبوا لك ال livreur حتى للدار ديالك وعاد كتخلصي. وشوفوا سوا كنتي عيانه ولا ما عياناش، جربي براذرز وردي عليا الخبار. راه نتوما عارفيني انا عزيز عليا الماكلة والبنه، donc انا بالنسبة لي دابا احسن برجر في قنيطره هو براذرز. donc نمشي نحل ون partager معكم شنو خديت. هادشي شنو هادشي شنو هادشي؟ نشوف. واو عزيز عليك غالي. غالي كيحماق عليه. ها هو اللي فيه الفرماج لداخل. انت خديتي chicken غالي، غنحلو معاكم داكشي هكا live. هادو chicken. chicken. ها هما عاوتاني. هادو تاهما chicken. هادو les steaks fromage، هادو steak fromage. وهادو هادو ها هو. هذا البرجر. ها هو العشق ديالي. رضوان كيحماق عليه، راه بنين بنين البنات. الله اكبر. هذا الحب ديالي انا، دوك les croquettes ديال الزوينات ديالي. شوفوا شوفوا شوفوا. كملتي يا غالي صافي. الزوينات ديالي. رضوان كمل البرجر ديالو، مع انا كنصور لكم شوية شوية كياخذ الوقت مازال. راه ما كنكملو حتى كيغفل، يلاه من كثرت ما هو بنين وكثرت ما هو عامر تبارك الله ما شاء الله. هانتوما راه ال double cheese اللي كناخذو، donc تبارك الله عندهم الماكلة بنينه. انا هادشي راه partage ما اشهار ما والو، غير على الناس ديال قنيطره باش يعرفوا انه كاينه بلاصة زوينة. دابا حنا ناس قنيطره ما كنعرفوش بزاف، راه مني وجبت حتى كنشوف des stories ديال بنات قنيطره، هاد البلاصة زوينة هاد البلاصة زوينة، وحتى انا كنجرب. ولكن لحد الان جربت كاع البلايص ديال les burgers، هادي انا نقول لكم احسن بلاصة. الا بانت شي بلاصة اخرى الله اعلم، ولكن هادي حاليا احسن بلاصة ديال les burgers على ضمانتي. زوينات ديالي، وهذا يوم اخر. دابا انا كندير لكم المونتاج. بغيت نقول لكم شوفوا في هذا الفيديو فيه des partages اللي انا براسي نبغي نشوفهم ونعرفهم. علاش؟ حيت كما نعاود نقولها، حنا قنيطره محتاجين بلايص زوينين، ناس زوينين، خدمة زوينه، ما كنلقاوش. بنات، كنبقى نشوف في الانستغرام داكشي كنقول سعداتهم. Alors بغيت نقول لكم الناس ديال قنيطره، شوفوا قنيطره ولا من غير قنيطره، المهم intéressés هما ناس قنيطره. واحد السيده، واحد السيده، واحد الحداقه، واحد التواول، واحد الجمال، لهلا يوريكم داكشي شحال غزال. Alors كما كتشوفوا هنايا كن partager معكم واحد la commande كنت درتها عند واحد السيدة هي وبنتها، كيخدموا اي حاجة طيح لكم على بالك، الماكلة البلديه، الماكلة العصريه، البساطه، les macarons، les choux، les cupcakes، les cookies، الحلوة ديال اللوز، les sablés، les macarons، اي حاجة طيح لك على بالك. شوفوا لي التواول، داكشي غزال زوين. شوفوا هاد la page هادي تخليها عندك وهترحمي ليا الوالدين، تقولي شكرا سكينه. و surtout ناس قنيطره، حيت انا براسي كنخسروا الزبابل ديال الفلوس، سواء انه ت commander راسك ولا جايين عندك الضياف، كتخسري الزبابل ديال الفلوس و la qualité ما كتكونش زوينة والمذاق والو وغير كيضحكوا علينا. انا راه الفرحة اللي كنفرح فاش كنلقى شي ناس زوينين وكيخدموا من قلبهم، والله العظيم الا كنفرح وتنقول خصني كاع الناس يعرفوهم، كاع الناس يستافدوا من داكشي ديالهم. لهذا بالنسبة لهاد la page هذه هي secrète، انا نخلي لكم الانستغرام ديالها هنايا في سبيل الله. راه والله العظيم ماشي زعما مخلصيني باش انني نشكرهم ولا نشاركهم، في سبيل الله وغادي تشكروني عليهم. شوفوا كيديروا هاد les choux praliné، noisette، red velvet، كلهم واعرين، كلشي، framboise، نوتيلا، les cupcakes حتى هما soit بنوتيلا soit ب red velvet، كذلك les cookies نوتيلا باللوز والكركاع، les cookies ديال red velvet غزالين. شوفوا كلشي عندهم زوين، les macarons pralinés noisette ما يمكنش اختي شحال بنان. نتمنى ان شاء الله تجربوا ولو commande صغيره. انا هاد الشيء راه ماشي حتى تيكون عندي الضياف عاد تن commander يه، لا اختي، والله العظيم الا كن commander غير ليا، و surtout الا كنت معصبة ولا مقلقة ولا داز عندي واحد يومين 3 ايام ماشي هي هذيك، بحال هاد la commande كتفرحني. وهذه كان نصيحتي لكم في هاد la vidéo، حاولي ما امكن اي حاجة ديريها لراسك وساعدي راسك، ماشي تسناي شي واحد يجيبها لك او لكم ي commander ها ويعطيها لك، او حتى يكونوا الضياف وت commander هم، لا. وهنايا كما كتشوفوا في هاد la commande حضرات ماما، كانت عندي ماما وكانت ميمه، ها ماما وميمه، وغادي ن partager معكم الاجواء بالليل حتى تعشينا وجلسنا اختي وجلست كنستمتع في هذاك. كما كتشوفوا البنات، بالنسبة للنمره التليفون، ان شاء الله تخليو لكم هاد la page. وبالنسبة للنمره التليفون انا نخليها لكم، والله يعمرها دار، كيشرحوا كيوريوكم، وانا اللي نقول لكم انه نقى و la qualité زوينة على حسابي. زوينات ديالي، من العادات اليومية عندي كل نهار ولو يكون الموت ديال البرد، خليها عادة يوميه. السيمانة الاولى، الثانيه، الثالثة تجيك صعيبه، ولكن غادا تولفي، هي انك دوش قبل ما تنعسي. ماشي بالضرورة تغسلي شعرك، المهم دوش اختي، ما سخون، ريحه زوينه، تلبسي بيجامه زوينة وتنعسي، كتنسيك العيا ديال النهار كامل. نتمنى ان شاء الله تخليوها عادة يومية وتردوا عليا الخبار. les produits اللي كندير، انا ماشي من النوع اللي كندير les produits بزاف. عندي crème hydratante، عندي الريتينول، هاد الجوج هما اللي كندير. ما كنخسرش انا فلوسي بزاف في les produits، كناخذ شي حاجة de qualité اللي كتصلح لي البشرة واللي عندها المفعول وبركه. ضروري من الترطيب ديال les lèvres، كندير baume à lèvres، كندير فازلين، نيفيا ليديداتي ورجيلاتي، la crème ديال le corps ديالي، البارفان ديالي تشعل، البارفان ديالي، والله على راحة كنعس هي هذيك. الزبينات ديالي، كما كتشوفوا هذا يوم اخر. كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، حاولت في هذا الفيديو نعطيكم لقطات ديال السيمانة ديالي كي دازو، ال partage ديال هاد السيمانه، شنو درت، شنو هادي شنو هادي. كما كتشوفوا خليت لكم شوية الكواليس ديال الصداع ديال الوليدات، كانوا الوليدات لوستي وانتم عارفين مع الوليدات تبارك الله الغوات ويلعبوا وينشطوا عليها، ما كنلقاش كيفاش نصور les détails. Alors شوفوا بالنسبة للعشاء ديالي، بحكم عندي لوستي ووليداتها، command يت بسطيله ديال الحوت من اروع البساطة اللي راني دقت، ما يمكنش البنه اختي، البنه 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 ديال بصح والطراوه، كتحسي بسطيله ديال الحوت على حقها وطريقها. بالنسبة لهاد البسطيله ديال الحوت خديتها من عند la page secrète، هي النيت اللي خديت من عندهم les choux، les cookies، الحلوة ديال اللوز، من اطيب. البساطة اللي غادي تجربوها تردوا عليا الخبار. كما كتشوفوا هنايا راه خديت من 5 personnes، 6 personnes، ماشي الكبيرة وماشي الصغيره. كتشوفوا الحجم اللي بغيتو والثمن مناسب. تخيلوا هذه عامرة وقد هكا 375 درهم، غزاله وديال الحوت. donc نتمنى ان شاء الله حتى هي تجربوا من عندهم البساطة وتردوا عليا الخبار. وهنا غادي يسالي الفيديو ديالي. نتمنى يا ربي الاعجاب ديالكم كان خفيف على قلوبكم. يا ربي يا ربي ان هاد ال partage اللي انا كن partager من كل قلبي، يا ربي تنفعوا بهم وتستافدوا منهم. ما تنساوش هاد الجملة نقولها لكم، خليوها عندكم. والله العظيم الا كانت شي حاجة خايبة عمر سكينة تحطها ولا ت partager ها. اي حاجة كن partager ها بحب الا وكتكون زوينة وكتستحق انكم تشوفوها وتعرفوها وتجربوها. بسلامه عليكم.